السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيت نشارك معاكم هاد الأكلة البنينة والخفيفة كتوجد دغيا. واش غنقول لك، مذاق رائع. يلا بسم الله، يلا نبداو بالانغريدينتس. عندنا دجاج شرائح، بغيتو عملوهم طراب صغار عملوهم طراب صغار، شحال ما بغيتو نتوما والعدد الاسره ديالكم. عندنا المشروم ولا شنو كيقولوا له، شامبينيون. عندنا البصله مطقطقه، عندنا كريمه الخاف ولا الطيب، عندنا الابزار، وعندنا الملح والزيت باش نطيبو. يلا بقاو معايا دابا باش نمشيو نطيبو. نمشي دابا جاني نوريكم كيفاش نطيبو الدجاج. شويه الزيت، شويه ماشي بزاف، خليو المقله تسخن. غادي نشويو الدجاج ديالنا، غادي نشويو الدجاج ديالنا كامل. نعملو الدجاج ديالنا يتشوى. صافي نخليها نشويو الدجاج ديالنا كامل حتى يتحمر شويه، الكولور ديالو يرجع مذهب، ونحيدوه. بقاو معايا باش نوريكم كيفاش جا. انا رجعت معكم. صافي الدجاج ديالنا خصنا نعملو له باش يرجع بحال هيدا، يتحمر شويه بحال هيدا. وغادي هاد الاكله غادي نبقى بالرز انا عملته يطيب، عملت له شويه د المليحه، ومن يكون بدا كيشرب الماء غادي نعمل له نزيد له شويه د الزبده. وهذا باقي هنايا. انا عندي هاد الكميه ديال الدجاج حيت معايا اختي وبنتها اليوم، على داكشي عملت بالزايد. نتوما الى على حسب الافراد الاسره ديالكم عملوا، ما يعني ماشي ضروري يكون كميه كبيره الدجاج، يعني شحال ما بغيتو بزاف، بغيتو شويه، على حسب. وانتوما معايا بقاو معايا. انا رجعت معكم. وما تنساوش ملي تكونوا تعملوا الدجاج يطيب، ما تنساوش تعملوا شويه د المليحه وشويه د الابزار. صافي انا رجعت معكم دابا. الدجاج ديالنا ها هو وجد يرجع بحال اللون هذا مذهب، يعني حتى يطيب مزيان. ودابا غادي نعملو شويه الزويته في المقله، على حسب انا نعمل شويه الزويته ونزيد له شويه الزبده. نزيد الزبده، ولا الا بغيتو على الزيت ولا الا بغيتو على الزبده، على حسب. غادي نديرو البصيله ديالنا. صافي نزيدو شويه البصيله ديالنا، نحرها شويه.
نطبخها شويه. ممكن نزيدو لا الشامبينيون. صافي كنحرو شويه البصيله بقاو معايا من بعد الرجوعيه. صافي انا رجعت معكم، الروز ديالنا هو طاب. غادي نعملو له واحد المعلقه كبيره د الزبده. ما كنصدع انا صداع. نطفيو عليه صافي. الروز ديالنا واجد دابا. البصيله ديالنا كتشحر صافي. ودابا غنضيفو المشروم معايا. وانا زيد شويه د الزبده في هاد البصيله. ودابا غادي نضيفو المشروم ولا الفطائر. نخلط تبارك الله. اصلا انا عملت بزاف د المشروم. صافي غادي نشدو عليه شويه باش يدخل فيه ديك هذا ويدبل شويه ينزل. وهنا نرجع معكم. انا رجعت معكم. يلا نشوفوا المشروم ديال هذا الفطائر ديالنا والبصله كيفاش رجعوا. شفتوا ملي كتغطي عليهم كيدبلوا كيهبطوها. ها كيفاش رجعوا. باقي خصهم يطيبوا شويه. كيفاش كيجيو خصكم تجربوا هاد الاكله هادي واعره. شي بسيط فيها زعما مفيهاش بزاف ولذيذه. طيب كتوجد بلا ما حماق راسها. صافي خليوها طيب شويه دابا وبقاو معايا. ها حنا رجعنا. بدلت هاد المقله حيت اخرى كانت صغيره. بدلت هادي باش صافي. دابا غنعملو شويه الابزار. ما فيهاش حتى هذا بزاف زعما بزاف د الماء. هذا ما فيهاش الفلفل شنو اسمه الفلفل الاسود والملحه. صافي نحطوهم. ودابا غادي نضيفو الكريمه ديالنا. هذه نفس الكريمه. شنو هذه شويه خفيفه على اخرى. صافي كريمه الطين. هذيك الدوبلي وهذه سيمون اللي عملت بس ما بقاتليش الدابل. صافي عملنا الكريمه ديالنا. ودابا غادي نضيفو الدجاج ديالنا. نضيفو الدجاج اللي عملناه. صافي نضيفوه كامل. كنعمل الدجاج كامل ديالنا باش كيشرب شويه ديك المليحه والابزار والكريمه. صافي دابا
انا قلت لك انا قلت لكم انا عملت هديه كبيره حيت معايا اختي وبنتها. كنهضروا واقيلا بشويه ما كتسمعونيش. صافي ونخليو هذا واحد 10 دقائق، 5 حتى 10. صافي دابا نخليوها طيب واحد 5 دقائق. بقاو معايا دابا نمشيو نوريكم طبق التقديم. صافي هيا غادي نوجد الوجبه ديالنا غزاله مذاق رائع. وصافي دابا وصلنا للاخير. صافي شفتوا كيفاش كتجي غزاله. صافي ها صافي دابا عليه ندوجد. الدجاج الا بغيتو نتوما قطعوه طريفات صغارين، الا بغيتو شي يكونوا طراف كبارين عملوا له قطعوه طراف صغارين على حسب اللي بغيتو نتوما، الفيلي ولا هو كيجيو بالفيلي زعما كيجي مزيان. ولكن قلت لكم ما خصكم الطريفات صغارين. ها انا رجعت معكم وها الطبق ديالنا كيفاش كيجي. شتو كيشهي تبارك الله. خصكم تجربوه، غزال غزال ودغيا كيوجد وما فيه شي بزاف د الحاجات. وما صافي كطيبها الدجاج وهذيك كتزيد عليه الشامبينيون وتزيد البصله وهذيك وخليه يطيب هو وجد. جربوه ورد عليا الخبر. صافي شوف كيتقدم مع الراوز. غزال صافي. ايوا اذا عجبكم الفيديو ديالي اشتركوا في القناه ديالي وعملوا لي لايك، وخليتكم على خير في هذه الساعه حتى الفيديو القادم ان شاء الله. مع السلامه.